استاذ. اي نعم استاذ. لا مو صحيح. طلبه هذا الكائن الحيواني اللي هو عبارة عن ابو بريص، ها؟ فشوفوا شو اسمه، طبعا هو هسه بيروح، ها؟ اغاتي الو شاكر، شاكر شوي عندنا عملية. سامر. خراب ربك. عندنا الكعبة جايين تشريح نشرح ابو بريص. شباب فعندنا شوف هسه راح نفتح بطنه ونشوف والله شنو اللمعان ببطنه. لمعان عبارة عن خيس. لا مو خيس، طبعا هسه يصير هو على روحه. ربك مهدي. راح شوف هاي الامعاء مالته. مجال خرب. خرب ربك ورب المسلمين. هاي اقف لك. شوف هسه راح ناخذ الجمجمة مالته شباب. هاي الجمجمة اللي هي ما ادري اذا اجيت شقطيزك. لا روح ابوي. ينقصنا. اللي هو عبارة عن اعدام. لا مو اعدام، هذا الراس. الله اكبر الله اكبر. هذا الراس. الله اكبر. هسه الله اكبر. هسه بما نشتغل بهالاثناء. الله اكبر. عوف الله اكبر. ها؟ عبارة شوف هسه المن هسه عوف هسه هذا تكه هسه صار. لا مو تكه، هسه نجي للراس. لا مو تحرقه، شوف هذا. ما يصير تحرقه حرام عليك. حرام خرب ربك. شوف هذا الراس. لا هو بنشد الشريك مرة. تقرب الصورة ما تقربها. بسول بالله. قبر طمك يا الخايس. خلص تبريم سامرة. شنو هي؟ تبريم سامرة. رب الذبري رحمة الله شو تريد من الذبري شنو؟ شوف هاي اللي هي عبارة من يكبر بألاثناء. شوف هاي البويضات السود شباب. هي مال كس اختك هاي. هي عينه هاي. عينه عينه كذب. هاي شوف هاي العيون مالته. خلينا نطلع هنا، خلينا نطلع هنا. خلق دب وروح ابوي. الوقت دك. زين الدكتور هم شرع. وهذا معكم الاستاذ مهدي كان شرح ابو بريص. هذا شوف ابو محمود، شوف هذا بعرس راح نضم الوقت الضيج. والله خاف واحد يضوجنا. تدري تحب شكوري الطوش. الطوش شكوري الطوش. راح اقول لك مهدي ابو بريص طلع من جيبك. هذا طبعا القليل وقت الضيج لان ابو سام عندنا ما موجود. شوفه. لا.